سيد فوزان، هذا عملك في الناس، هذا الازعاجات ودقدقة البيبان على الفنادق، هذا هو. يا محمد اني تعبان. اصدق؟ ليش ما اصدق؟ شايفك نايم، ليش ما اصدق؟ عشان ما عاد تدقدق مرة ثانية على الناس وتزعجهم. حبيبي كرسي الطفل، كرسي ولدي، لو لا ترصع. ها لا تقعد تضغط عليه زي كرسي الورع يا ورع. معك فلوس، مشهور، ونعم، كفو، شيخ تشره فلوس، بس ما انت حاس. ايش جابني هنا؟ انتبه يوم شغل فيك طفولة متاخرة، انا عارف. الله يهديك، الله يهديك يا بدر، حط من عيون عانك. الله يهديك. مع صديقي بحر، يا هلا وسهلا يا بحر، كيف الحال؟ عساك طيب؟ بخير. لا والله ما شاء الله طيب، الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. كيف امورك الحين؟ ما شاء الله، شوف هذا اليوم خدودك حمر ما شاء الله تبارك الله، مغذية بعمري ما تشوف شر. انا بسحب على ال group ذا كله وبخاويك انت، ايش رايك؟ تصير صديقي؟ دخلينا زي كذا. انا اكلمك اقول تصير صديقي ولا لا؟ اي خلاص نصير صديقة. تخلي زي كذا تدخلون. سلامات سلامات، بس ما شاء الله اليوم خدودك حمر، والله ما كانك ما شاء الله تعبان. انا تعبان. يعني اذكر الله نقول، يقولون ما شاء الله. ايه يقولوا ما شاء الله، قولوا ما شاء الله، قولوا ما شاء الله، قولوا ما شاء الله.